بابا. اهلا، تفضلي. كيفك؟ اهلا. Sorry بس بدي اسالك، هي ال pharmacie جديدة؟ ايه ايه. اسم الله عندكم كل شيء. بدي اعذبك، بدي علبة بنادول وعلبة ادفل. ايه تكرمي تكرمي. تكرم عينك، اهلا وسهلا. شو هول مسيو؟ هيدي حبة بنادول حجم عائلي توفيري، لأنه نحن صيدليتنا اسمها صيدلية التوفير، يعني بدل ما تشتري 6 7 علب بنادول هيدي بتغنيك عنهم، وكمان هيدي حبة أدفل حجم عائلي وتوفيري بتغنيك عن 6 7 علب أدفل. اف ايه OK merci. قد ايه بتريد؟ هودي 8000 ليرة. طيب تفضل مسيو. يا أهلا وسهلا. monsieur monsieur، لوين؟ لحظة. بلا أخي بلا. لحظة قل لي شو بقدر ساعدك؟ بلاها بلاها. شو كان بدك؟ خيي كان بدي كان بدي قول قول ما تستحي. كان بدي تحميل. بس بلاها بلاها. ليه؟ بلاها بلاها. ليه؟ تعال تفضل. بلاها. مع كل تحميلة مرضاه فازلين هدية. تفضل. استاذ استاذ.